كملت القضية دابا. قال لك الفقيه اللي كنتسناو باراكتو دخل الجامع ببلغتو، الكاف اللي معولين عليها زعما قال لك وحقا والاحكام وتسناو وعداك وصافي وتسناو حقا وغيسحبوا منهم اللقب وغيديروا بروباغندا منوضين علينا. شي حنا انا بصفتي كمواطن مغربي كنطالب منك السي القجع الله يرحم لك الوالدين، وكنطالب من سيدنا ما بقيناش بغينا نشاركوا في هذه الكره ديال الولاد الحرام، هذه الكره ديال اللاعبين ما بقيناش بغينا نشاركوا فيها صافي. هذه القارة الكحله ربطنا معاهم العلاقات السياسية، العلاقات الاقتصادية، الكروية والرياضيه، ما عندنا ما نديروا بهم، ما عندهمش الروح الرياضية. حتى تكون عندهم الروح الرياضية عاد نشاركوا مع هاد الناس. بركة ما تبقاو تعصبوا فينا الله يرحم لكم الوالدين، درتو فينا السكر اللي خلاو الاخرين كملاتو دابا الكاف. والله الا الاحكام المغاربة كاملين كيتسناو على اعصابهم، كلشي كيتسنى على الاقل يتسحب لهم اللقب، على الاقل احكام اللي هي ثقيلة حاكم لي عليهم. قال لك حقا يخلصوا مليار ديال الدرهم زائد ما يلعبش واحد 5 المباريات زائد هادي. اش من احكام هادي؟ واش من حيد عليا؟ ما كاينش يا خوتي، شوفوا ما كاينش مع من. سيروا شوفوا لي الفرق الاوروبية وسيروا لعبوا لي مع اسيا تلعبوا لي مع بوزبال كيعرفوا من شي كره واش فاهموا في شي كره. المغاربة بزاف عليكم، فايتنكم بسنوات ضوئية قسما بالله. الله حنا ضايعين في هذه الكره الارضية قسما بالله، لا ضايعين في هذه الكره الارضية. المغاربة لا يستحقون يكونوا في هذه القارة اللاعينه، هذه القارة ديال الحظيه، هذه القارة ديال الذئاب، هذه القارة اللي خاص غير يدوزوا للمغاربة الله يسر. هادي راه احكام متوزه هادي من الاخر صافي. شوفوا انا اقسم بالله ما باقي نتبع انا شي حاجة عندها علاقة بعريبان، شي كره عندها علاقة بعريبان كحل الراس يبان ليا كحل الراس لاعب ولا شي كحل الزرفاره لاعب ما نتفرجش صافي. قلب سير شوف ليا الزوعر وسير تفرج ليا في الطاولة وسير تفرج ليا في الناس اللي كيعرفوا يلعبوا، الناس الرياضيين اللي عندهم الروح الرياضية. كانت الفرقة ديالي لاعبه مع شي فرقه مزيانه غنشجعها، بان لي تا هما لاعبين مع بوزبال ما غنشجع حتى شي واحد ونهني الطنطون ديال راسي انا. علاش غنعصب راسي انا؟ السحور شفناه بعينينا، الغش شفناه بعينينا، الظلم شفناه بعينينا، الحقره شفناها بعينينا، كلشي هادشي شاهد عليه العالم. وتجينا تقول لي حق الكاف حكمت عليهم خلصوا مليار ديال الدرهم، واخدين 12 مليون ما 10 مليار اللي واخدين، وفي الاخر يخلصوا حقه مليار غرامة وخمسة مباريات ما يلعبش وجوج مباريات من ليه. صافي الكاس راه مداوه، الكاس اللي عليه الاساس وكاس افريقيا راه مداوه، تحسب لي من اللقب. ايوا صافي اذا ما كاين والو من هادشي. كون كان هادشي وقع في شي دولة اوروبية غنسمعوا الاحكام الثقيلة ديك الساعة، الناس اللي كيعرفوا المصداقية والنزاهة، والناس اللي ما كيخافوا من حتى شي واحد وما كيضغط عليهم حتى شي واحد، والناس اللي ما كيتدخل فيهم حتى شي واحد، الناس اللي كيعرفوا بقيمة الكره ديال بصح وما كيتامروا ما حتى شي حاجة. مشينا نلعب ليا مع وحدين كيهرسوا جايبين لي السحور عيني عينك، وهادشي السحور عيني عينك في ال terrain، كلشي شاف السحر، كلشي شاف الشعوذة، كلشي شاف التراس، كلشي شاف الاخطاء اللي دار المدرب ديال السنغال. خرج اللاعبه من وسط ال terrain، خرجهم ب 16 دقيقة. وتجي هنا تقول لي حقا عقوبات تاديبيه، ما كاين لا عقوبات تاديبيه لا والو. شوفوا نصيحة لكم المغاربة، الا بغيتو تمرضوا بقاو متبعين الكره ديال افريقيا، بقاو متبعين هادشي اللي عنده علاقة بعريبان. بغيتو الطاقة الايجابية تبعوا لي شي حاجة عندها علاقة مع النصارى ومع اليهود اخوتي، ومع شوفوا لي انا الناس اللي متحضره. غنبقى انا نمرض في راسي انا على والو، كنتسنى الاحكام انا بفارغ الصبر. هادشي خاص يدار اجتماع، هادشي راه عاجل، هادي راه الصورة ديال الكره او على المحك. فين هي المصداقية؟ ما كاين بو مصداقية بان ليا انا، ما بان ليا ما كاين بو مصداقية مع كامل احتراماتي. او هاد الاحكام هادي حق يخلصوا مليار، حق ما غتلعبش واحد 3 المباريات 4، واش واحد داير فضيحة قد الخلا، واخد اللقب بالظلم، واخدو بالحقره، واخدينو بالاستفزاز، ما خلاو ما داروا، وغنحنا نعطيهم هاد العقوبات بحال هادي. ايوا صافي اذا اخوتي بلا ما نبقى نعصبوا حنا روسنا ونتفرجوا في هاد الكره ونصدعوا روسنا، هاد الكاس اللاعين ما عندنا ما نديرو به. هاد كون كانوا عندهم روح القتالية وكيلعبوا بحال الناس واخا نشاركوا معاهم، ولكن هادو ما كيعرفوا لا كره، هادو جايين متامر علينا من الاول، من الاول جايين هازين شوكتهم من جهتنا، من الاول جايين مؤامرات المغرب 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 المغرب، من الاول الناس واحد غيتامر عليا، اش بغيت انا نلعب معاه؟ علاش غنلعب معاه انا ونشارك معاه؟ هو ما حاملني ما قابلني، بحال لاعب مع العدو ديالو. حنا خاوه خاوه وما عداوة عداوة. لطيف لا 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 حيد عليا. الواحد موالف غير بالجبل وموالفين ياكل البخوش ودايعين في الجبالات، اش جابهم شي كره، واش فهمهم شي كره، واش يعرفوا في شي كاس. راه كون ما داوش الكاس كون داروا كنازه، شي كون ما داوش داك الكاس وكانوا غيتسطاو، تصوروا الدولة كاملة معرض لذاك الكاس ويتغاوتوا على الكاس. هادو غتلعب معاهم، هادو معاهم شي روح قتالية، لا صافي هادو راه ملي ما هرسوش اللعابه ديالنا راه عندنا الزهر. ملي ما ضربوش اللعابه ديالنا هرسوهم، عندنا الزهر. ونوض انا ما خلاو ما قالوا في المغاربة، وما خلاو اخوتي ما قالوا في المغاربة، وحنا درنا معاهم مزيان، ما خلاو ما قالوا فينا. بنادم باقي يهضر دابا الله يستر. الماروك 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 الماروك، وحل جد بون الكلب. المغرب هنا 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 هنا، ما كنصيبو كنطيروا المغرب الله يستر، كنصابوا المغرب كنتدمر. هادو نتوما غتساعدونا الا وقفنا عليكم نتوما، واخا عمرنا ما غنوقفوا عليكم، وانما نتوما مشرارا بزاف، الشر اللي فيكم ما كاينش، ما كاين لا خاوه لا كلشي. حيد عليا من غير التوانسة، من غير التوانسة، اما القارة كلها قارة دي قارة كحلة جينا فيها الله يستر. والله الا قارة كحلة، قارة ديال الدياب جينا فيها الله يستر. شي حاضي شي وشي حاسد شي وشي كيوصل على شي وشي كيتآمر على شي، وحنا باغي نجرو فيهم قدام، حنا باغي نزيدو بهم لقدام، وراجع اللور حنا باغي نزيدو بهم قدام. سيروا بوكم لا يقلب لا يشقلب، نظموا هادشي عندكم نتوما. لا غنخسروا عليكم حنا لوطيلات حنا والبنية التحتية وخاسرين عليكم، واخا حنا دايرين روسنا، ولكن نتوما ما تستاهلوش، لا تستحقون انكم تلعبوا عندنا. ما شرفتوناش، ما خليتوش بلاصتكم نقية بحال الدول المتقدمة، بلاصتكم الله يستر كحلة بحال العافية، بلاصة اللي دزتو منها تخليوها كحلة بحال العافية الله يستر، بحال الرماد. مالكم او كاع الدول لعبوا، كاع الدول الحمد لله وشاكرين، وكاع الدول كيهضروا زوين. شوها شي الكره دابا تشوهت قسما بالله، المغرب هو اللي فضحكم. بسبب المغرب الحمد لله تفضحتوا وتعريتوا كامل، كاع اللي كيتامر وكاع اللي كيحفر المغاربة وكاع اللي دار شي حاجة في هذا الخبث، باش تعرفوا حتى الكره راه فيها الغش، وتا الكره راه فيها الخبث. شوفوا الخبث ديال الكره فين ما مشيتوا الله يستر كاين الغش فين ما مشيتوا. والكره اللي كنا كنقولوا هذه غير لعبه، والحظ كيلعبوا، عندك شي لاعبين كيلعبوا زوين، كلشي ولا فيه الغش، كلشي ولا فيه التبوحيط، يدمعوا عليا انا في ال terrain حقا بغينا الكاس، بغينا الكاس، زيد قو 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 قو، واش من كاس تقول لي انا الكاس؟ واحد خابط لي البوليس، شنو الجمهور ديالهم شنو داروا؟ البوليس ديالنا كيخبطوا بهم بالكراسه، شاد الكرسي وكيخبط لك في البوليسي بلا حشمه بلا حياة. اش من كاس هادو كيستحقوا؟ واش هادو احكام دابا هادو اخوتي بالله عليكم؟ عجبوكم دابا هاد الاحكام دابا؟ اللي انا ما عجبنيش هاد الحكم، ما نكذبش عليكم. كنتمنى ان الجامعة الملكية ديالنا ديال كره القدم انها تستانف هاد الشيء. واه الجزائريين فرحان خارجين كيتشفاو وقال لك حقا ايوا الكاس بقى عند السنغال، ايوا هما داو الكاس، ايوا بالغش، داو بالغش وبالتحراميات وبالتشيطين وبالمؤامرات اللي درتو معاهم. المساعد ديالهم راه جزائري ديال المدرب ديالهم، راه باينة اللعبة، باينة اللعبة. هذاك المليار اللي خرجوا لهم دابا غرامة غيخلصوا تبون، تبون اللي غيخلص هذيك الغرامة دابا. الفلوس الغاز والبترول غيمشيو غرامات دابا على السنغال. احكام اش من احكام عليا ملي ما تحيدش لي من اللقب ما كاين شي، اللقب ما يتعطى لا للمغاربة لا ليهم هما، حنا ما بغيناش الكاس يتحيد ليهم، ما تحسبش كاع 2025 ما دازتش مرة. يلا لا يستحقون ان يكون عندهم الكاس هما. وتجي تقول لي انا حق احكام ويبقى لي من لقبي، وملي داو اللقب يخلصوا حتى 20 مليار هانيه. المهم راه داو اللقب، المهم راه اللقب لا بقى ليهم. يعني اي فرقه من القدام دير نفس الطريقة في ال finale غتدي الكاس بحال هكا وهانيه وخلصي مليار غرامة وعادي. فين كاين المشكل؟ كل عام تبقى دير لكم فرقه بحال هكا، وهادشي اللي غادي يولى. عقلوا على كلامي، من القدام اي فرقه ما غتقدش على شي فرقه غتنسحب ويبقاو يبكيو ويديروا السحور ويديروا ديك التعويض، والاحكام راه باينة. خلصوا لك رابح 10 مليار غيخرجوا لك مليار غرامة، ايوا هانيه مال جمافو على امها. خلصت 4 مليار انا بقى لي 6 مليار مخيرة كاع. والله الا زوينة هادي. سير تا دير الشوهه في ال terrain، نهرس دق نساحب حتى من المباراة كاع، رجع وقت اللي بغيتي، لعب على النفسية ديال اللعابه. 40 مليون مغربي تلعب بالنفسيه ديالهم، وفي الاخر الاحكام صافي 5 الجولات ما غيلعبش هذا المدرب. هذاك خاصو يتوقف في مرة، هذاك خاصو يتوقف مرة، هذاك المدرب وهذاك الحكم خاص يتاخذوا في حقه اقصى العقوبات اللي ما صفرش هذاك الحكم وحبس المباراة. هادو هما القوانين اللي كنعرفوا حنا. ولكن حيت هذا غير المغرب ماشي شي دولة اوروبية، كون كانت ميريكان ولا فرنسا ولا سميتو ما غاديش ديروا مع هادشي وهاد الحقره، حيت هادو مسلمين فحالكم فحالهم، بغيتو تحقرونا زعما. علاش هاد الحقره كاملة؟ علاش زعما؟ علاش الحسد والغيرة والسم؟ شافوا المغرب تطور والمغرب ازدهار والبنية التحتية، بنادم مرضنا بوكم الكلب، والله يا بوكم لا مرضناكم يا اعداء النجاح كلكم، كاع اللي حقد على المغرب طردقنا البول مرارة كاملين. ديال المؤامرة كيتامروا على المغرب. خاص غير يدوزوا للمغرب. فين هو المغرب؟ المغرب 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 حاضينا، الله يعطي بوكم العمى يا لطيف. يا تبون راه عندنا كيزومي علينا، حاضينا حنا غادي كنتقدموا تبقى تابعنا. خوتي انا ما عجبنيش هاد الاحكام وما باقيش نتفرج. انا قلت لكم من اليوم ما كاين لا فراجه لا سيدي زكري.